السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا نبداو في سلسلة التمارين بالنسبة لدرس النهايات. امين. نحاولوا نخدموا هاد التمارين ونشوفوا اغلب الوضعيات اللي يمكن لهم يتحطوا اللي نورمالمون معروفه الطريقه ديالهم، يعني محفوظه بواحد الطريقه كيفاش نخدموهم. يعني ما تيبغيو لا تفكير لا والو، خاصك تتبع واحد المنهجيه وغتخرج هاد النوع من التمارين. فاهمين؟ اولا غنحاولوا نخدموا اليوم كيف درنا في الدرس اللي فات. النهايه عند اكس يقول العدد اكس لوغسكو اكس تنفيغ لواحد ريال. عندنا جوج حالات، يا اما يخرج لنا ال على زيرو بمعنى عدد على زيرو. فاهمين شنو قلنا غنديرو؟ طابلو دو سي. اولا تجينا زيرو على زيرو اللي هي فورم انديتيرميني، تنديرو قسمه اقليديه. مثلا نبداو بهاد اول تمرين، اول مثال باردون، اللي هو لا ليميت دو اكس تنفيغ 1 ديال اكس او كاري موان اكس، اكس او كاري موان زيرو. هنا غنعوضو اكس بحال تنحسبو الصورات واحد او كاري هي واحد موان زا على واحد او كاري موان زا. حيت هاد موان زا ديجا، وهذا هو الاكس عوضنا ب ولا موان زا تعطينا فوق زيرو على زيرو، دونك فورم انديتيرميني. فهمت؟ الوغ هنا شنو كنا غنديرو؟ قسمه اقليديه اولا باحرى التعميل، لأن القسمة الإقليدية تسعى لنا باش نديرو التعميل. لا ليميت دو إكس تنفيغ 1. تنلاحظو الفوق بلا ما نديرو لا قسمة إقليدية لا والو، غادي نعملو إكس لأنه عنصر مشترك، إكس ناقص واحد. لتحت تنلاحظو إيدونتيتي روماركابل اللي هي إكس أو كاري موان زا أو كاري، حيت أو كاري هي أ. ألوغ تعطينا هي إكس موان زا فاكتور دو إكس بلوس أ. فاهمين؟ ليدونتيتي روماركابل بالنسبه اللي محفظهاش، ا او كاري موان بي او كاري ايكال ا موان بي فاكتور دو ا بلس بي. ها هي، ها ا هو اكس او كاري موان زا او كاري. شنو غنلاحظو هنا؟ غنسامبليفيو باغ هاد ليليمون، هاد لو فاكتور كورون اولا ليليمون كورون اللي كاين فوق والتحت اللي هو اكس موان زا. اكس موان زا هو اصلا سبب المشكل، حيت عوضنا بواحد موان 1 موان زا زيرو، 1 موان زا زيرو هما سبب هذا المشكل. دونك شنو غيبقى لنا هنا؟ لا ليميت دو اكس تنفيغ 1. شنو تعطينا؟ شنو غيبقى لنا؟ الفوق تبقى لنا اكس، تحت تبقى اكس بلس 1. غنعوضو 1 بلس 1 2. دونك ها هي لا ليميت ديالنا اللي خرجنا. لا ليميت دو اكس تنفيغ ديال اكس او كاري موان اكس على اكس او كاري موان زا ايكال ان دومي. هي لا ليميت ديالنا خرجنا. هذه الطريقه اللي غنديرو هاد النوع من التمارين. غتسمحوا لي غنمسح، كاين اللي بغى ينقل هذه ويشوفها، حاول يوقف الفيديو ويشوف كيفاش درنا ليها دقه دقه. مزيان، غنحاول نمسح هذه علاش؟ لان السطوره صغيره، وباش ندوزو نخدمو العمليه الثانيه. يلا الوغ هادي وخدمناها، غندوزو لهاد الثاني هذا. لا ليميت دو اكس تنفيغ 2 ديال اكس او كاري موان اكس موان 2 على اكس او كاري موان 4. نفس الشيء إلا عوضنا 2 او كاري موان 2 موان 2 على 2 بويسونس 2 هي 2 موان 4. في الفوق تعطينا هادي 4 2 موان 2 موان 2 هي موان 4 على 2 بويسونس 2 4 موان 4 ايكال 0 على 0. دونك فورم انديتيرميني. شنو غنديرو؟ غنديرو ديفيزيون اقليديه. دونك غنديرو القسمه اقليديه، نديرو قسمه اقليديه ديال هذه. علاش تنقسمو على اكس موان 2 موان داك العدد اللي تنعوضو به، يعني تنديفيزيو باغ اكس موان 1. فاهمين؟ تنشدو داكشي داك البسط داك المقام، تنحاولو نقسموهم على اكس موان 1. الوغ غنحاول ندير هنايا ديفيزيون اغليديه. نكتب هنايا اكس او كاري موان اكس موان 2
هنا نديرو x موان 2 x موان a حيت هنا هي 2 ديفيزيوها ديال هادي نقسمو x او كاري على x شت لينا x لان خصها تضرب x ياك غنملتيبلي x في x هي x او كاري ملتيبلي ونديرو نملتيبليو x باغ موان 2 تعطينا موان 2x. الوغ غنبقاو نحسبو هادي وندوزو على هاد الاشاره عاد نحسبو هادي x او كاري موان x او كاري شحال زيرو مشات دونك هادي وهادي غتسامبليفيا. الوغ شنو عندنا ناقص x موان x موان مع موان تولي بلس 12x موان x بلس هاهي موان x بلس 12x ايكال x. الوغ هنا غتبقى لينا x. ها نهبطو هاد موان 2 هادي يلا غنقسمو عاوتاني هادي على هادي تعطينا بلس 1 فوا x x 1 فوا موان 2 موان 2 ناقص من هادي 0 0 x موان x 0 ناقص جوج نقصو منها ناقص جوج 0 دونك الباقي لو ريست هو 0. نعطي واحد المثال لاحظوا معايا هنايا شحال 25 مقسومة على 5 غنقسمو هنا تعطينا 5 5 في 5 25 عطينا الباقي هو 0. دونك هنا شنو غيعطينا هادشي ان 25 شتا تساوي لنا هذا في هذا 25 في تساوي لنا هي 5 5 هي لو كوسيون فوا لو ريست باردون ماشي لو كوسيون هو المقسوم عليه نضرب في الخارج في لو كوسيون فاهمين. الوغ شنو غادي يساوي لنا هادي هي 25 وشنا هي هادي هي هاد الخمسة وشنا هي x بلس 1 هي هاد الخمسة. الوغ شنو غيولي عندنا هنايا لا ليميت دو x طونفيغ 2 ديال هادشي ما يبقاش x او كاري موان x موان اش غتولي في بلاصة x او كاري موان x موان 2 تولي هي x موان 2 فاكتور ديال اش ديال x بلس 2 باردون بلس 1 باردون. الوغ هنا تلاحظوا عاوتاني هادي راها ايدونتيتو روماركابل هي x او كاري موان 4 و 4 هي 2 او كاري اللي تعطينا هي x موان 2 فاكتور دو x بلس 2 ها هي x او كاري موان 4 ايكال x او كاري موان 2 او كاري ايكال x موان 2 فاكتور دو x بلس 2. الوغ فاهمين هنا غنسامبليفيو عاوتاني بسبب المشكل بسبب الزيرو اللي عطينا هو اللي سبب ليا الزيرو على زيرو. الوغ شنو يبقى لنا الخارج لا ليميت دو اكس طونفيغ 2 ديال اكس بلس 1 على اكس بلس 2. دابا غنعوضو حاجه ساهل جوج 2 بلس 1 3 2 بلس 2 4. الوغ لا ليميت اللي سالينا اللي خرجنا دابا اللي سولونا عليها x au carré moins x moins 2 x au carré moins 4 égale 3 sur 4. فاهمين في هاد العملية هادي؟ الوغ سالينا هاد المثال رقم جوج غندوزو سمحوا لي عاوتاني غنحاول نمسح هاد السطورة باش ندوز نحسب هاد المثال. بالنسبة اللي شاف مثال زرب شي حاجة كاينة البوسيبيليتي انك توقف الفيديو تشوف السؤال اولا تشوف الطريقه بشويه عليك اولا دير بوز للفيديو تنقل للتمرين كيفاش خرجناه وتكمل معايا. يلا ندوزو لهنا تنحاول نزربو شويه ولا تحاول تلقاوني كاتب التمارين في السبوره ولا الملخص ولا التعريف ولا الدرس باش نحاول نقصوا الماكس بوسيبل الوقت في الفيديو باش ما يكونش هذا الفيديو ممل. ندوزو لا تروازيام اكزامبل اللي هو x au carré moins pardon plus 3x moins 2 على x au carré plus x moins 2. كاينه واحد لا ميثود كيفاش نديرو القسمه الاقليديه نحاولوا نشدو هادشي نعملوه بطريقه سهله بواحد التقنيه بالنسبه اللي عندهم حدوث الدرجه الثانيه. المهم اول حاجه باش ما نزربش خاصني نعوض moins 2 au carré هي هاي 2 fois moins 2 puissance 2 plus 3 fois moins 2, moins 2. Et là, moins 2 puissance 2, plus moins 2, moins 2. أعطينا moins 2 au carré, il y a 4, 4 fois 2, il y a 8. Moins 3 fois 2, il y a moins 6, moins 2. Et là,
4 moins 2 moins 2 moins 4. Alors هنا moins 6 moins 2 هي moins 8 تعطينا هذه هي moins 8 moins 8 0 0 8 moins 8 هي 0 4 moins 4 0. دونك عاوتاني عندي هنايا فورم انديتيرميني، يعني حاولوا عافاكم تندير التعويض وما يخرجش ليا تيخرج ليا فورم انديتيرميني، ديك الساعه بدنا نقلب له على فورم ديتيرميني ديالو، يعني ما نبقاش نقلب نخلق مشكل راسي، هو اصلا ما كاينش مشكل. ما يمكن لي نخدم، ما يمكن لي نبدا نشوف واش غندير تعميل ولا ديفيزيون اكليديان ولا غندير طابلو دو سين، هادو كلهم ما يمكنش لي نجي ونبدا نخربق فيهم، حيت اصلا يقدر بعض المرات يكون داكشي يخرج في ديبار ما يحتاجش نمشي نبدا ندير هاد العمليات. ركزوا في هاد المساله اللي قلت لكم. الوغ لا ليميت دو اكس طون فيغ موان 2، شنو قلنا نديرو التقنيه ديال القسم الاقليدي، عاود ندير القسم الاقليدي، نديرو واحد التقنيه غنقولوا ان هادي فاش انهدمات فاش في موان 2 دونك راها غاسين هاد البولينوم، وهادي حتى هي انهدمات في موان 2 حتى هي راها غاسين هاد البولينوم، دونك هاد البولينوم راها ديفيزيبل بار اكس موان مع هاد موان 2 تولي بلس 2. ولا ميم شوز بالنسبه للدينوميناتور حتى هو راه ديفيزيبل بار اكس بلس 2. ونفتح قوس نفتح قوس نفتح قوس باش نخرج هاد الخارج هذا. شنو غنديرو؟ غنشدو هاد اكبر اس نقسموه على هاد اكس، يعطينا 2 اكس، لان 2 اكس او كاري مقسومه على هاد اكس عطينا 2 اكس. نشدو الاخراني عاوتاني هو موان 2 نقسموه على بلس 2 يعطينا موان 1 وصافي. الا نشرتوها غتلقاوها هي هادي اوتوماتيكمون. هاد التقنيه تتسهل شويه الخدمه، غير بعض الاساتذه ما تيقبلوهاش، يعني خاصك دير لي قسم اقليدي، حنا تنحاولوا نربحوا بها الوقت في التمرين. عاوتاني نشدو هنا اكبر اس نقسمو على هاد الاولاني هو اكس اس 2 مقسوم على اكس تعطينا اكس، نشدو الاخراني اللي هو موان 2 نقسموه على بلس 2 تعطينا موان 1 وصافي. اختزلوا هادي مع هادي، شنو غيبقى لنا؟ لا ليميت دو اكس كونفير موان 2 ياس ديال 2 اكس موان 1 على اكس موان 1. ونعوضو هنا، نعوضو اكس موان 2 موان 2 فوا 2 موان 4 موان 1 على هاد اكس نعوضو تاهو بموان 2 عطينا موان 2 موان 1. هاهي موان 1 موان 1 موان 4 باردون موان 4 موان 1 هي موان 5 على موان 1 موان 2 هي موان 3. نسامبليفيو بار نسين موان بقى لنا 5 سور 3. الوغ لا ليميت دو اكس طون فيغ موان 2 ديال اش؟ ديال 2 اكس او كاري بلس 3 اكس موان 2 مقسومة على اكس او كاري بلس اكس موان 2 ايكال 5 تيار. ديما نحاولوا عافاكم تساليو النتيجه ديالكم وتحطوها الجواب تحطوهم في الطرف الاخر ديال النتيجه باش تسهل حتى على المصحح وتكون خدمتكم منظمه شويه. ندوزو للعمليه الثانيه باش نربحوا شويه الوقت. لا غير توقف قبل الفيديو حاول تشوف كيفاش درنا هذه العمليه. ما فهمتش هادشي هادي غنعاودوها في هادي، فاهمين؟ ونحاولوا نديروا قسمه اقليديه هنا. المهم على اي غادي نعاود مثال ديال القسمه الاقليديه.